مصدق انا في الدار وما عنديش عائله، اما تعب نتعب في روحي انا بوحدي، باش نكذب عليك؟ en ménage تطيب، عندي رجل صعيب يحب هذا وهذا، يلزمني je suis prête كل شيء. يعني الحمد لله، يعني ما شاء الله، يعني يتعدى بصدق، يتعدى رمضان. المراة صبوره، لازم تصبر، تتعب ولا ما تتعبش، لازم تصبر، لازم تصبر في الشهر هذايا وتاخذ الرحمة من راجلها ومن ربي ومن كل شيء. وتعبين d'accord، اما الحمد لله الانسان يعطيه صحة الابدان، الانسان باش يقاوم بالدنيا هذه والعائلة واللي يجيك واللي يفرح وتفرحي بيه، والحمد لله شوية صبر. تاخذ الرحمة من ربي ومن رجلها، نفهم اكثر. اي، انا اولا ربي، وما يرضى عليك راجلك ما يرضى عليك ربي. والحمد لله، خاطر باللي يصعب الراجل، باللي يعمل، يلزم المراة تسمع وتعاونه. وخي تعب هو نهار كامل انت في الدار، يلزمك باش مشي بيه. انا كي يدخل العشية قهوة وكعبه حلو مرحبا وكل حاجة وكل حاجه، والحمد لله. يعني يلزمني رضي ربي وراجلي وليداتي وجيراني وصحابي، والحمد لله، الحمد لله. مسؤولية كبيرة على المراة التونسية في رمضان. طبعا مسؤوليه، مش مسؤولية كبيره، ويلزمها تتحمل مهما تكون تعبين d'accord، تعبين تقضي وتشري وتطيبي وتحطي وتغسلي وحدك، راهو ما يعاونك حد، يعني c'est normal. وكل ثم رجال تعاون، انا رجال ما يعاونيش يعني par exemple، ما يلزمني نقاوم كل شيء والحمد لله. انا جارتي تقول لي راكي ياسر متعبه، ومع ذلك ثم فرح ولا ميت نعطيش عندي، الحمد لله يا ربي. نقول لها ربي يعطيني صحة الابدان نهز بهم الكل، ما عنديش مزية، انا راني انسانه مطوعه، الحمد لله وشكر لله. وفاش تتمثل الصعوبيه متاع رمضان بالنسبة للمراة التونسية؟ انا بالنسبة لي انا ما تعبنيش، مش نكذب عليك، ما تعبنيش. انا نستنى فيه بقدرج. نقصد في المسؤولية متاعو. مسؤولية d'accord، ثم مسؤوليه، ثم قضيه، ثم حاجات تعب وتقعد تخممي وكل، لازمك تلبيها، لازمك تلبيها، لازمك تعمليها. الحمد لله، كل فضل الله، راهو هذه الدنيا هذه يا بنتي، اعمل تلقى، الحمد لله. قلت لي نبقى نستنى فيه بدقيقة والدرجة وما يتعبنيش انا رمضان. يتعبنيش رمضان، يتعبنيش. انا سنة حضرت السجادة وحضرت السبحة وحضرت ساكي للصلاة وقيام الليل. انا العام 12 شهر قيام الليل وصلاة، باش ربي يتقبل منا، باش ربي يتقبل منا، خاطر الدنيا هذه ما هذا شيء. احنا الرب باش نهز، نهز دار، نهز ذهب، نهز راجل، نهز ولد، ما نهز شيء، نهز شيء، نهز شيء. هكا ترى في القران والصلاة وكلمه طيبه، ويلزمك تهدي العبد، ما تخليش المشاكل منا ومنا ما بين هذا وهذا، يلزمك تهدي وتركحي، وهذيك هي الدنيا. معناها على عكس برشا يقولوا في سيدي رمضان العباد تولي على اعصابها اكثر، تولي اللي تكلموا تسمع حسه كما نقولوا. أنا ديما نضحك وديما زاهيه والحمد لله، ولا نعطش ولا نجوع ولا هم يحزنون. نفارس باش نكمل قضتي باش نشد القران والحمد لله، خاطر شيء فارغ الدنيا بنتي، ما هي حد راه شيء ما دايما الحد راه. هذه الدنيا باللي تعطيها شيء، اما ربك تعطيه تلقيه. رمضان ان شاء الله ديما يعيدوا علينا بالخير رمضان، الحمد لله يا رب، الحمد لله، نعمة عطاها لنا ربي، نعمة. خاطر الانسان كما تتعبيش في رمضان وما تتجاهديش ترقدي هذاك صيام رمضان ولا ما تغش هذاك رمضان، لا خاطر صايم من ربي ولا للعباد تعملي عركة من مشكلة من لا ما يجيش، ما يجيش. ثم ناس بالحق، ثم ناس تعمل عارك في سيدي رمضان ويقول لك اخطاني راني صايم. يعني صايم، هو صايم من ربي ولا صايم لك الانسان هذيك؟ ما يعملوا مشاكل، ثم نعرفهم يعملوا مشاكل وسبوا وعار. الله الله يهدي، تعدي تقولي كان لا الله يهدي، خاطر ما تنجمي تقولي حتى شيء، مش مراة ولا راجل. راهو نقول لك تقول لك صايمه، اخي انت صايمه، ربي شهر مفضل، راهو هذا شهر عظيم، انسان ديما ينساه مهما تكون التكاليف ومهما تكون صعوبات ومهما تكون المشاكل، لازم تهدي وتخزي ليه، وشهر رحمه وشهر غفران وشهر كريم، شهر كريم، اكل الخيرات نتاعو بركة سبحان الله من كل شيء. والله تبدي في الدار ويدق عليك ويجيبوا لك الخيرات، مش فضل من عند ربي؟ فضل، فضل من ربي كبير، يلزم الانسان الحمد لله. نعمة. اللي الحمد لله نعمه، نعمه عطاها لنا ربي، نعمه ثم ناس ما تعرفهاش هذه النعمة، نعمه، نعمه عطاها لنا ربي لا توصف ولا تعد ولا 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 شيء. ثم ناس ما تعرفش هذه النعمة، هكا قلت لي. ما تعرفش ناس نعمه، وثم اللي يفطروا اللطف اللي ما عافينا، ولا حول ولا قوة الا بالله وكا. لا حول ولا قوة الا بالله. ربي ثم ناس ما تقدرش قيمة النعمة هذه. لا، ثم ناس ما تقدرش النعمة هذه، نعمه عطاها لنا ربي تحافظوا عليها. شهر كريم، شهر مفضل، شهر عباده. انت كنت انت تلوجي باش تطيب وتصنفي. لا، انا حتى كي نصيفط رجل اللي يجي ناكلو. انا نصيم مش الماكله، نصيم ربي باش نقرب ربي. كي تعملي سفره منه ومنه باش تهزيها معاك شيء، ابسط حاجة طيب عشاك والحمد لله. انا بابسط حاجة نطيب عشاء وطاوله نعبيها من خيرات السبعة ومصروف زاد بشويه، والحمد لله نعرف كيفاش نتصرف، نعرف كيفاش نحط، والحمد لله. نصيم باش نقرب من ربك. نصيم باش نقرب من ربي، لا عيني بماكله ولا حلويات ولا لبس ولا شيء. انا كي يعاوني ربي على قيام الليل نقوم قيام الليل، نعمل قيام الليل وصلاتي وقراني وصلاة الفجر حاضره وصبح، نعيم من عند ربي، مش اللي يجي يعطيها ربي سبحانه وتعالى. كهو الحمد لله مع ربي. انا ديما الحمد لله اي اثنين نقصدها ولا احد نعملها ربي معاوني عليها، الحمد لله. خدمت برا وشفت وريت، وأما لكن تونس ما نبدلها بشيء. ورمضان هذاك عالم اخر شيخ، الحمد لله نعمة عطاها لنا ربي. هذه حاجة من اللي انت صغيرة والا من بعد بالعمر؟ الوالد الله يرحمه، الوالد علقنا برمضان، حتى كي نفطر يقول لها لامي، يقول لها اسمعي نسيمو معاه باش يرجع اياماتنا في شوال، والحمد لله الحمد لله الحمد لله. نعم رحم الوالد علمنا سلام من 15 وانا نصلي، الحمد لله يا ربي. حجيت واعتمرت واعتمرت واعتمرت، مش فاضي من عند ربي. ذي نعمة عطاها لنا ربي، نعمة لا ما تعوضيهاش في الدنيا هذه الكل، مع الصلاة ومع رمضان. ويلزمك تقولي الكلمة الطيبة، ويلزمك تسامحي، ويلزمك تهدي. مالا كيفاه ولا الدنيا هذه يلزمها كيكة خاطر مش هذيك عملت وهذه. لا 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 لا، انا ما عنديش اختلاط برشا بالعباد، جيراني حبيباتي ما شاء الله، كعبتين وكعبه هكا، جيران الاخرين صار 100 فرح ايه نمشي بقيها على روحي، الحمد لله.